قولوا لي شو بدكم اغراض قبل ما تثلج الدنيا؟ بدنا فحم ومعسل، وبدنا نسكافيه وبزر، وبدنا شوكولاته وشيبس، وبدنا شمع وكستنه وبطاطا حلوه. غيره بدكم شيء؟ صحيح، وبدنا دجاج لحمه وجرد غاز وخبز. جرة الغاز والخبز احمد بجيبهم. على فكره كل يوم واحد اللي بدها تثلج فيه مش شهر، حتى ولو ما بتعرف شو بصير معانا. سمعت شو بدهم اغراض؟ يلا قوم جيبهم. وهذول لحالي اشتريهم؟ يعني اقوم اشتريهم انا؟ ليش مخلفك بالله؟ مخلفني عشان اشتري، ما شوفين عيالي بهالدار. واليوم بتناموا بدري عشان بكره بدي صحيكم بدري، بدي هوي الدار. بس يا ماما الدنيا برد، صقيع، ثلج، هوا، زلزال، موت، بكره بدي هوي الدار، بدي هوي الدار.